هاد les mini tartelettes orange choco هي احسن حاجة توجدوها لقهوتكم في هذا ال week-end. تبعوني. نبدا بتشينا، ندي منها ال zeste ونحط كل شيء à part. La recette نتاع العجينة اللي غادي نمدها لكم شابه بالبزاف وناجحة مليار بالمية. Les fonds de tartelettes ندير لهم الزبده، السكر الخشين، رشه ملح، la vanille، noix de coco ولا بودره اللوز، الزيت وحبه بيض. نزيد مبشور تشينا اللي كنت مخليتها على جهة، نضرب كلشي مليح حتى يخفافوا ويضاعف الحجم تاعهم شوية. النواشف غادي ندير المايزينا، الخميره تاع الكاطو والفرينه. والفرينه هنا غادي تقعدوا تزيدوا حتى تتحصلوا على عجينه طرية بصح شاده روحها، والمقادير الاخرين تصيبوهم تحت la vidéo. وبلا ما نريح العجينة نجيب les moules نتاوعي وندي كره فيها تقريبا 30 غرام، نغطس نصها في الفرينة باش ما تلصقش، نفونسي le moule ونتقب العجينة وندخلها directe طيب 15 دقيقة على 200 درجه. نقشر تشينا ونقلع لها ال maximum الجزء الابيض اللي مرمر الحالة، نقطعها طريفات متوسطين ونحطهم في كاسرونه مع السكر وال zeste d'orange، نطيبهم على نار قوية حتى ينشفوا شوية ويولوا كيما الكومبوت. وقبل ما تنشف كاع نزيد لها شوية مايزينا محلحله في قطيرات ما. نكمل تحرك وكي تعقد نحيها من النار ونزيد لها شوية زبدة ونميكسي كلشي مع بعضه، وهكذا راني تحصلت على une purée d'orange ولا مهروس البرتقال. نحطها بجهة ونخليه يبرد 100%. وهنا بغيت نوري لكم منتجات الوجدان اللي تقدروا تخدموا بهم في هاد la recette. هنا راه عندي la pâte à glacer من الوجدان اللي فيها تاع البندق الاسود والابيض، بصح اذا جاتكم غالية وبغيتوا حاجة قل في السومه ونوعية لاباس بها، الوجدان ابتكرت la fidèle اللي سومتها قل وتقدروا تخدموا بها حاجة اقتصادية، ولا sinon même اذا كنتوا حلواجيين وتخدموا كميات كبار la fidèle غادي تساعدكم بالبزاف. اديت la fidèle noire اللي تتوالم مع بنة تشينا، دوبتها مع شوية la crème liquide باش تحصلت على une ganache نغلاسي بها les tartelettes نتاوعي. Les fonds طابو لي dorés وبردو، la purée d'orange بردت هي تاني، وما بقى لي درك غير المونتاج نتاع هاد الحلوة البنينه بالبزاف. درت la purée d'orange، la ganache، ومع تالي رابي شوية zeste من الفوق للزين وللبنه. زوقت ب la feuille d'or وقدمتهم في طبيسي شباب. جربوهم راني متاكدة بلي غادي يعجبوكم. À la prochaine.